المغرب ضد مدغشقر. اليوم غادي نتطرقوا موعد المباراة والقنوات الناقلة باش نعرفوا فوقاش لاعبين، حيت بزاف كيسولوا على هاد الماتش. المهم، قبل ما نبداو ما تنسوش ديروا like، subscribe، شي تعليق واعر. المهم، مباراة المنتخب المغربي ضد مدغشقر غادي تكون يوم الثلاثاء غدا 2 يونيو على الساعة 6 مساء، 6. ماتش واعر. كيبان لي وهبي غيدخل بشي تشكيله خفيفه، ماشي التشكيلة اللي غندخلو بها الكاس العالم، هادشي اللي بان ليا. وبالنسبة للقنوات الناقله، عندك بالتاكيد القناة ديالنا الاولى والرياضيه. ما عرفتش واش غيكونوا شي قنوات اخرين اجنبيه، كنشك في شي قناة برازيليه هكا تقدر تشري الحقوق، ما عرفتش علاش، حيت عزيزه عليهم الكره. المهم، هادشي اللي بان ليا. عطوني اراء ديالكم، باش كتوقعوا النتيجه؟ ماتش غيكون واعر ان شاء الله في ملعب مولاي عبد الله. وصافي، هذا هو الفيديو. متنساوش ديروا like، subscribe، وتهلاو.